سلبي. يا فقمة، يا فقمة، شو بدك؟ تعرفني على امك يا اخو الشحطة؟ ولا انت شو بدك؟ انت عيطت لي. هلا كل واحد بتكون ماشي بتعيط باسمه، يعني بدك اياه يجي؟ يعني انا هلا اذا كنت رايح على الشغل ونسيت شغلي بالبيت وقلت يا الله بكون عم عيط له يجي ياخذني؟ ولا شو انت بدك تفوتني على النار من ورا فلسفتك؟ زيح زيح، بدي اروح على البحر. شو هيدا موتو؟ لا حصان بلاستيك. شو شايف انت؟ بس هيدا كتير بشع، انا بشوف احلى منه على التلفزيونات. المشكلة بالعوينات حبيبي. بعده بشع. ليك يا بتاع ال six fats، إذا عويناتك ما عم بخليك تشوف بعمل لك عملية القرنية، شو رأيك ولا؟ أصلاً هيدي بلاستيك. صح بلاستيك، بس بتجرح. بس أنت كتير عليك الجرح. زيح من وجهي، أنا رايح أقبرص وبدي كفي فيه على جزر ميلانو وعشية برجع على البيت. بس هيدا موتو ما بيمشي على المي. ما انت لو خليتني انقبر كفي اشرح لك عن مواهبه لهيدا الموتور المتواضع كنت صدقت بوزة. كيف يعني؟ هيدا الموتور اللي شايفه jet ski يا حبيبي. والله كيف؟ شوف شوف كيف، شوف كيف بتحطها، بتحطها يا بطة. شوف اللعب بالمي، شوف اللعب بالمي، شوف القبقبة. وبس تخلص توصل على الطريق بتشيله وبتمشي فيه عادي. wow، أول مرة بشوف منه. على القليلة صرت تشوف. شو رايك السنة على البحر؟ six fats، bronzage، موتو، jet ski، وكله بس ب $200. بس؟ ايه، بداية السفر. طيب هدي، هيدي $200. بدك تطلع تجربه عندكم بالبانيو؟ لا ما فينا. ليه؟ الماما قاعدة هي والناطور المصري عم يتشمسوا على شط البانيو؟ خلص، ايه خلص. صحتين علبك. تبوسة. روح. jet ski، ايه موتور، بروم. ايه ده انت بتعمل ايه يا لخش؟ انزل. رايح فيه على البحر، على المي. مروح فيه على البحر اهو. ايه ده انت سرق الموتور بتاعي وعاوز تروح فيه البحر وتغرقه. هيدا لإلك؟ اه. زكريا يلا. ليه انت هيك مع العالم؟ لأنه كل العالم ملايين.